100,000 القديمة كانت هيك وخلوها تصير هيك. صحيح صغروا 100,000، بس عن.ديل 100 مقامها كتير كبير. وتعال نشوف شو فينا نجيب ب100,000 من عن.ديل. عنا هيدي الساعة الكتير مرتبة، عنا كمان هول ال earphones بموديلين مختلفين، عنا هيدي القنينة اللي فينا نستعملها للمطبخ، عنا هيدي اللي فينا نعلق عليها المماسح قديش كتير عملية، عنا هيدي اللي فينا نعلق فيها القناني القزاز، أهم شي للطبخ، عنا المعصرة، كل العالم تحب هول المعاصر لأنهم كتير فعالين، عنا هيدا الساطور، عنا تعيت التفاح. تخيلوا عم تحصلوا على هيك items بأسعار أقل من 100,000، تخيلوا. ليكوا الكولونات، تخيلوا هاي واحد منهم أقل من 100,000. عنا هاي لل sport. الولاد كمان إلهم حصة عنا، ليكوا هالصحن شو مرتب، ليكوا علب الحليب، ليكوا البلاوين اللي بتضوي. واخر شي عنا هيدي ال bottle اللي كتير مرتبة.